السلام عليكم خياتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. انا راني الحمد لله، راني نبرا بالعقل بالعقل الحمد لله. ونشكر بزاف البنات خياتي، بناتي اللي سقساو عليا واللي كانوا كل ما يدخلوا يشوفوا وصفاتي ويطبقوهم يدعوا لي بالخير وبالشفاء، والله ما ننساهم خياتي. كما قلت لكم راني مليحة الحمد لله، مازالني مع الحصص تاوعي. دعوا لي ربي يشفيني وان شاء الله نكملهم ونتهنى، والحمد لله. هذا ابتلاء منه لربي، وربي سبحانه كما يجيش يحب العبد هذاك ما يبتليهش. نحمد ربي ونشكرو. كما شفتوني عندي مدة طويلة ما درتش الفيديوهات وقطعت على اليوتيوب بسبب المرض ديالي، وإن شاء الله ربي يشافينا ويشفي جميع أمة محمد وجميع مرضى المسلمين، وإن شاء الله ربي يحرر فلسطين. وش نقول لكم، إن شاء الله ربي يكون مع أهل غزة، أهلنا غزة، أهلنا في غزة عفوا. و كيما راكم تشوفوا اليوم جيتكم بهاد فيديو صغير أو قصير، فيديو يتضمن روتيني الصباحي، قلت نطلع عليكم به، يعني نتفكر الايامات وتتفكروني. المهم ان شاء الله ما نكونش ثقيلة عليكم، سمحولي بزاف بزاف، سمحولي. كيما تعرفوني انا نحشم بزاف، والمونتاج هذا عذبني، هذا الفيديو عذبني، منقولكمش 10 15 مرة وانا نعاود فيه، عندي بزاف ما درتش. طلبوني برك نبقى في اليوتيوب ونعاود ندير الوصفات، و باش ما نكذبش عليكم صحتي ما ولاتش كيما بكري، المناعة دايما طايحة وصحتي ما بقاتليش. ربي ان شاء الله يقويني، عندي السطر دايما في ذراعي، ما نقدرش نخدم بها بزاف، ما نقدرش ندير طياب، كاين بعض الطيابات ما نقدرش نطيبهم نديرهم. المهم نعود ندخل عليكم هكا خفوفي ونخرج، نتوما برك ما تنساونيش بالدعاء. كيما راكم تشوفوا حنايا صبحت على الماعن في الليل، ما غسلتهمش البارح، قعدوا تلمولي، صبحت عليهم غسلتهم ونقيت ال potager تاعي مسحته. استغفر الله ولا حول ولا قوة الا بالله. راني ب la grippe، راني مغلوقة عندي، ما نشكيش عليكم سمحولي من صوتي برك. عندي قريب شهر، شهر وزيادة، زوج مرات وانا نروح للطبيب، نعاود نشوتي و نعاود نمرض، الحمد لله. المهم خياتي كيما راكم تشوفو كملت الماعنات تاوعي ومسحت ال potager، مسحت ال potager ورايحة ندير دوكا للغدا أو للفطور كيما نقولو حنايا هنايا، ندير la soupe أو شوربة خضر، برك أنا ما نرحيهاش خاطرش ما نكذبش عليكم وليت نكره حاجه مرحيه، la soupe و العدس لحمر يكون مرحي ما وليتش نقدرهم ملي كنت مريضه، ملي كنت مريضه و أنا كرهت حاجه مرحيه، كثرت منهم حتى خلاص. كيما راكم تشوفو هنا راني نقطع في الخضرا تاعي الموجودة في الثلاجة ديالي، كيما يقولك الجود في الموجود. عندي زرودية، عندي كابويا، عندي كرافس، عندي بصل، عندي بطاطا، عندي طوماطيش، سنينات ثوم، وريقات كيما راكم تشوفو أو هاذوك الشعرات تاع البسباس، كان عندي شوية بسباس من قبل درتو، normalement هذا ما كان. قطعتهم رقيق ودوك نحطهم يطيبو وندير ليا أنايا كيما قلتلكم ما نرحيهش، ناكلو هكاك يعني هكا قطع، و راح نزيدلو كذلك معاه كاس تاع العدس أو فنجان باش يختار و باش يكون صحي أكثر، يعني هيا خياتي غير عندي بزاف ما درتش بزاف راني les vidéos، مقدرتش même pas نتنفس. المهم. حبيت ندير الفيديو هذا نحي على خاطري شويا، نبدل شويا الجو كيما يقولو، نقصر معاكم شويا و نفضفض. المهم كيما راكم تشوفو هكذا راني كملت الخضر تاعي قطعتها، دوك نروح نحطهم في الفرن نحكمهم نقليهم، انا الخضرا تاعي نحب نقليها بزاف، ندبلها كامل هاذ الخضرا، كتذبل نزيدلها التوابل نزيدلها هذاك العدس، هنا راني نوريلكم البرتقال parce que كي راني ب la grippe راني ناكل فيها، هكذا خياتي هاو العدس هاهي هنايا كي حطيت التوابل و الخضر ديالي قليتهم، دوك نمرق و نخليها طيب بجيه على نار متوسطه. هنا كيما راكم تشوفو راني تشهيت شلاضه تاع فلفل بالبصل و الطوماطيش، هاهو كيما تقلات الخضرا تاعي دبلتها كامل، دوك هنا راني مرقت و دوك شويا نروح نديرها الفلفل تاعي طرشي، دوك نروح نقشر كيما راكم تشوفو راني قشرت الفلفل راني قشرت راني درت راني عملت، مديروش عليا اختكم هكذا تقبلوني كيما راني. المهم هانيك ندير شويا شلاضه تاع فلفل، زيت زيتون قطعتها عشوائي، هايليك هكذا قطعتها قطع صغيرة، دوك نكمل الشلاضه تاعي و نروح نحطها بجيه. و واش نقولكم، نقولكم متنساونيش خياتي ب j'aime، متنساونيش بال partage، متنساونيش و ليدخلو جدد يابونيو في القناة تاعي. القناة تاعي قديمه لكن موقفتش عليها انا باش منكذبش، انا لموقفتش، انا لكل مرا تجي حاجه متخلينيش نكمل، يا مرض يا المهم الحمد لله على كل حال، و ربي إذا مكانش يحبني ميبتلينيش، هذا إبتلاء من عند الله، الحمد لله نحمدوه و نشكروه. هاذيك الطوماطيش كلش راني نقطعو مع بعضاه. هكذا خياتي، المهم نلقاكم بخير و على خير، و الفيديو تاعي هذا يلقاكم كذلك بصحه جيده، و نطلبلكم الصحه إن شاء الله، surtout الصحه هي اللولا، تجي الصحه قبل كل شيء. هاذيك الشلاضه هنا راهي تعسلت، درتلها الزيتون، هاي الخضرا تاعي طابت و la soupe طابت، la soupe بالعدس طابت، هكذا ناكلها أنايا. المهم هاي الشلاضه تاعي قدامها راني نوريكم. المهم أنايا مكليتش هاد la soupe، هاد الشربه خليتها بجيه، عجبتني الشلاضه كليتها شويا كسرا، مطيبتش شريا هاذيك الكسرا. و إن شاء الله تكونو بخير خياتي و بصحه جيده، و إن شاء الله نبقى معاكم ندير فيديوهات و السلام عليكم.